شوفوا لي هاي بنات، باعوا وياها شقد حلوة. هاي الصدر هيك تنزل كشاكش منها كيبور ناعم، والردن باعوا لياها هماتين كيبور ناعم. هذه اكثر من 3 اشبار بنات، يعني تقريبا 3 اشبار، 3 اصابع، 4 اصابع تطلع هيك. تخبل بنات، كلش حلوة وناسكه. شوفوا لي جمالها، هاي اكثر من 3 اشبار، هم تجي قصة من جوا هيك مثل الكشكش، تجي فيكه من هنا. باعوا بنات، كلها كبسات. باعوا جمال الردن. هذه القماش مالتها بنات كابوي. انتوا تعرفون اكو مرات البنات يدزولي كم قطعة تجي كابوي ويا الوجبة. احنا دائما نشتغل بالايطالي، بس مرات تجي كم قطعة كابوي. بس بنات تجنن، هذه تجنن. شوفوا بعد جوا السواد مالتها فاحم، تخبل. هاي اكثر من 3 اشبار. شوفوا لي هاي 3 اشبار بس تخبل، كلش ناسكة. يجي لاستيك من هنا. باعوا لي الردن مالتها هيك تجي تقريبا ربع، اكثر من الربع، هيك ناسكة كلش حلوة. هاي 3 اشبار بنات. شوفوا لي هاي ايش قد حلوة بنات، تخبل. هاي هم قياس عادي، تجي لنا لاستيك فيكة هيك بسيطة. باعوا لي الردن مالتها، هذا الكيبور كلش ناعم، تجي منها كشكش ومنها يجي لاستيك، كلش ناسكة وحلوة. تطلع 3 اشبار، 3 اشبار واصبع هيك. شوفوا لي هاي بنات، تخبل، عباك فستان. باعوا لي تجي من جوا كبس كليتها وشكلها كلش حلو، عبالك فستان، تجي نص ردن. باعوا لي ايش قد حلوة، سوادها بنات فاحم، طعمه شي بسيط بالذهبي. هاي قياس عادي، تقريبا 3 اشبار، 3 اشبار اصبع، اصبعين هيك يعني بالزايد. شوفوا لي جمال هاي ستراس، هذا فضي. الردن مالتها تجي بنات هيك مفتحة، الردن مالتها سوادها فاحم، كلش حلوة. هاي 3 اشبار بنات. تشوفون جمال هاي بنات؟ هاي شاكة منا ومنانة، تجي شاكة، شاكتها طويلة منا ومنانة. باعوا لياها ايش قد حلوة. الردن مالتها تجي ربع، يجي لاستيك منها. باعوا لي الفيك ايش قد حلوة مالتها بنات، تخبل. هاي قياس عادي، 3 اشبار بنات. هذا القماش هماتين اعتقد حريم السلطان. شوفوا لي، باعوا لي اول شي النقشة البيه كلها منقشة من فوق لي جوا. هاي الشغلة، باعوا لي هذا الكيبورد ناعم بنات. شوفوا لي التفاصيل مالتها، هذه منها هماتين هيك فيكة ومبطنة، تخبل بنات. هذه قياس خاص تلبس، ما تلبس قياس عادي، يعني شكلها حيل حيل حلو. ان شاء الله توصلكم، راح تشوفون بأن مظلومات بالتصوير كلش هواية. شوفوا لي جمال هاي القماش ما تعتقد هماتين حريم السلطان بنات. شوفوا لي باع النقش اللي بيه قد حلو، والسواد فاحم بنات. باعوا لي تجي ربع ردن، شوفوا لي الجمال. باعوا لي الصدر، تخبل بنات. هاي 3 اشبار تقريبا و4 اصابع تطلع هيك شيء، يعني تقريبا تلبس قياس خاص. تخبل بنات، كلش ناسكه. هاي تجنن، هاي بيها فيكه بالظهر هماتين، سراويلكم اياها بنات. باعوا لي تجي منها كيبور هذا ناعم، تجي شفت فيكه بسيطة. شوفوا لي ايش قد حلوة سراويلكم الظهر، الظهر كلش فيكه بسيطة، ويجي من هنا لاستيك. هذه سراويلكم هاي قياس 3 اشبار. شوفوا بنات، تجي هيجي بالظهر يم الرقبة هماتين فد فيكه هيجي بسيطة حلوة، كلش حلوة هذه. شوفوا لي هاي ايش قد حلوة بنات، هاي double كلوش. باعوا لي الفيكه بالاصفر، يعني فد فيكه جوا كلش حلوة، الصدر مالتها كلش نازك. باعوا يا يجي هيجي بنات، هذا الكيبور كلش ناعم، هذا قياس عادي 3 اشبار، تجي double كلوش، كلوشتها كلش كبيرة وطويلة، فبس منا والمنا تصير اقصر شوية. بنات باعوا لي جمال هذه، تجنن. اول شي شوفوا لي، باعوا لي القصات شلون جمال، وتجي هيك عوجة. هاي تقريبا شوية اكثر من 3 اشبار. شوفوا لي الردن مالتها، باعوا لي اياها، باعوا لي الجمال بنات، تخبل بالحقيقة، احلى كلش هواي من التصوير. السواد مالتها فاحم.